عليكم السلام أحبتي، وأهلا وسهلا بكم في خفايا التاريخ الدرامية. واستعدوا لمفاجأة، يعني نعتذر إذا كان بعضكم سيصدم بها أو من سببها. نعقد مقارنة بين كافور الأخشيد وبين أبي الطيب المتنبي. لا أحد يهتم بكافور الأخشيد، مع أنه في نظري، وأنا رجل باحث ومتخصص في التاريخ المصري بالذات، أن كافور الأخشيد من أعظم من حكم مصر. وفي نفس الوقت فإن أبا الطيب المتنبي صاحب الشهرة العريضة، والذي هجا كافور الأخشيد بأوصاف وذاع هجاؤه في كافور الأخشيدي. هذا أبي الطيب المتنبي كان عظيما في شعره، لكن كان من أحقر الناس. فديت المفاجأة التي لن تعجب الكثيرين، لكن احنا بنقول بقى بنقول ما نراه حقا، وبنستشهد بالتاريخ وأجرنا على الله. أول حاجة هنتوقف الحلقة ديت مع كافور الإخشيد، وبعدين بعد كده نقول بقى للحقير اللي هو أبي الطيب المتنبي. كافور الإخشيدي كان خصيا أسودا دميما قبيح الشكل مثقوب الشفة السفلى مشوه القدمين بطيئا ثقيل القدم. يعني شوف بقى، يعني خصي وفي كل هذه الصفات. في الأول حياته بيع لأحد تجار الزيوت، وقاس منه الكثير من العنت، إلى أن اشتراه منه محمد بن وهب بن عباس الكاتب في دولة الإخشيد. وتعلم كفور القراءة والكتابة في بيته، ولمس سيده اللي هو الكاتب محمد بن وهب بن عباس، لمس سيده فيه الإخلاص والكفاءة فأعتقه. وكان هذا الكاتب وثيق الصلة بالإخشيد محمد بن طغج الإخشيد، اللي هو أسس الدولة الإخشيدية بعد زوال الدولة الطولونية. يعني كانت دولة تابعة اسميا للخلافة العباسية، لكن كانت مستقلة ذاتيا. فمحمد ده اللي هو أعتق الإخشيد، توسط له ليعمل مؤدبا لابن الإخشيد. فالإخشيد رأى فيه الكفاية والإخلاص، فجعله قائدا عسكريا، ونجح في عمله فتصدر الدولة الإخشيدية، بحيث جعله الإخشيد وصيا على ابنه ولي عهده لإخلاصه. شوف بقى بسرعة كده، بعد ما كان كاتب أصبح بعد كده قائد. وربما يمكن وثق فيه الإخشيد ليه، لأنه كافور كان خصيا، يعني ما لا يقدر يتجوز ولا يقدر يخلف، إذا لن يخشى جانبه. فالراجل يعني قال لك ده راجل يعني بيخدم ومش عنده أي مطامع. فأصبح كافور الحاكم الفعلي للدولة الإخشيدية بعد وفاة محمد بن طغد، وباعتباره أنه هو الوصي على إنجور اللي هو ابن محمد بن طغج الإخشيد. طبعا العادة أن العيال اللي هم ولي العهد وبتاع ليس مؤهلا لأن يحكم، فكان سهلا جدا على أستاذه اللي هو علمه كافور أن يحجبه عن السلطة، وأن يتولى كافور كل مقاليد الأمور. والمهم بقى، كافور لم يجد معارضة كبيرة، ولكن الأكثر بقى أن الناس أحبوه بسبب كونه سخيا كريما، وينظر بنفسه في القضاء حوائج الناس والفصل في مظالمهم، ويعني كان في عدل وكان في إحسان، فالناس حبته. الكافور حكم مصر والشام. يعني الدولة الأرشيدية كانت تضم الشام وجزء من العراق بالإضافة إلى مصر. حكم 23 سنة، من 334 إلى 357، ودخل في معارك، لأن طبعا طالما هو
في منطقة الشام، يبقى هناك بقى قوة موجودة وهمهم الحمدانيون. سيف الدولة الحمداني مشهور بقى. فكافور هزم سيف الدولة الحمداني واسترد منه دمشق. كان سيف الدولة الحمداني خد دمشق من الدولة الإخشيدية فاستردها منه كافور. و من عبقرية كافور السياسية أنه بعد أن هزم سيف الدولة إلا أنه صالحه على أن يدفع جزية له نظير الاحتفاظ بدمشق. قال له ما أنا وهزمه وخد منه دمشق، قال له أنا هدفع لك جزية بس دمشق تبقى تبعي. ليه؟ لأنه يريد أن يأمن على حدود مصر الشرقية. وليه أيضا؟ لأن في الوقت ده كانت مصر تتعرض لغارات من الفاطميين الذين كانوا في ذلك الوقت يطمعون في مصر، وكانوا في المهدية اللي هي في تونس دلوقتي. فالإخشيد بقى شاف أنه مش يقدر يحارب في جبهتين، فعايز يحتفظ بدمشق لأن هي تأمين لمصر، وفي نفس الوقت يتفرغ يعني لا يكون ظهره عاريا مكشوفا بالنسبة للفاطميين. وبعدين جاله خطر تاني كافور، جاله من ملك النوبة اللي كان في جنوب مصر، يعني في منطقة السودان دلوقتي. أغاروا على مصر سنة 345، فقام كافور بالهجوم عليهم وأدبهم وأمن حدود مصر الجنوبية. وبعدين بعد كده ابتدى يتفرغ للفاطميين، فأقنعهم يعني لا حاجة لكم لأن ترسلوا يعني كل شوية يعني حملة عسكرية تأتي عن طريق الواحات وتهاجم. فقال لهم لا، ليه؟ يعني انتوا تعبين نفسكم ليه؟ ابعتوا الدعاة بتوعكم وخلوهم ينشروا الدعوة بتاعتكم، أنا ما عنديش مانع، لكن ما تبعتوش جيوش. هو ليه بقى؟ لأن كافور ما عندوش مطعم، هو راجل خصي ولن يترك أولادا ومش مهم عنده. فإذا بالتالي أهم شيء يعني يكف شرهم عن مصر في مقابل أن يعني يمكن لدعوتهم الفاطمية في داخل مصر. وده فعلا الذي حدث، يعني الذي حدث أن الفاطميين احتلوا مصر سلما. يعني جوهر الصقل لم يجد يعني لم يجد مقاومة ووجد ترحيبا. ويعقوب بن كلس اللي هو أكبر فيلسوف شيعي وقد كان يهوديا مصريا، كان هو الموجود في مصر، وهو الذي كان ينشر الدعوة الفاطمية الإسماعيلية الشيعية. يبقى احنا هنا دلوقتي كافور تعامل بمنتهى الذكاء مع خصومه في الشرق ومع خصومه في الغرب. بكده ظل كافور يحكم مستبدا بالأمر، يعني مستبد يعني مش حد ينازعه السلطة، إلى أن مات 357 وحدود مصر منيعة ما بين برقة اللي هي في ليبيا إلى دمشق. طبعا احنا شفنا بقى يعني حكام عسكر اللي بيحكموا مصر دلوقتي خيبة كبيرة. يعني ضفر كافور الإخشيد الخصي بكل الفراعنة المصريين من 1952 وحتى الآن. الذين عاصروا كافور الإخشيدية قالوا عنه كلاما يعني جميلا جدا. المؤرخ الذهبي في كتابه تاريخ الإسلام قال: كافور الإخشيدي الحبشي الأستاذ السلطان أبو المسك، ده الألقاب بتاعته. اشتراه الإخشيد من بعض رؤساء مصر وكان أسود بصاصا، وتقدم عند الإخشيد صاحب مصر لعقله ورأيه وسعده إلى أن صار من كبار القواد، وجهزه الإخشيد في جيش لحرب سيف الدولة بن الحمدان. ثم أنه لما مات أستاذه الإخشيد صار أتابك يعني قائد الجيش بتاع ولده أبي القاسم بن نجور، وكان صبيا فغلب كافور على الأمر وبقي الاسم لأبي القاسم والدست يعني الحكم لكافور. كان كافور يدني الشعراء ويجيزهم، يعني يعطيهم الأموال، ده الكلام اللي بيتقال عنه. وكانت تقرأ عنده في كل ليلة السير
وأخبار الدول الأموية والعباسية، وله ندماء، وكان عظيم الحرمة يعني الهيبة، وله حجاب يمتنع عن الأمراء، وله جوار مغنيات، وله من الغلمان الروم وسود بيتجاوز الوصف. زاد ملكه على ملك مولاه الإخشيد. وكان كريما كثير الخلع، يعني يعطي هدايا كثيرة يعني من الملبوسات والهبات. خبيرا بالسياسة، فطنا ذكيا جيد العقل داهية. كان يهادي المعز صاحب المغرب، اللي هو المعز الفاطمي، اللي كان حتى دلوقتي في ذلك الوقت يعني كان في منطقة المهدية في تونس، ويظهر ميله إليه، وكذا يذعن بالطاعة لبني العباس. شوف الدهاء بتاعه، كان مطيع ظاهريا لبني العباس اللي هم السنيين، وكان في الوقت متودد للفاطميين اللي هم أعداء العباسيين. بيقول لك ويداري ويخدع هؤلاء وهؤلاء، ده كلام الذهبي عنه. وتم له الأمر. وكان وزيره أبو الفضل جعفر بن الفرات راغبا في الخير وأهله، ولم يبلغ أحد من الخدم ما بلغ كافور. وكان له نظر في العربية والأدب والعلم، وكان يداوم الجلوس غدوة وعشية لقضاء حاجاء الناس. كان يتصدى للفصل بين الناس بنفسه، وكان يتهجد ويمرغ وجهه ساجدا ويقول اللهم لا تسلط علي مخلوقا. في مؤرخ تاني اسمه أبو المظفر في تاريخ مرآة الزمان كان بيقول كان كافور شجاعا مقداما جوادا يفضل على الفحول. الفحول يعني الذكور، فحل يعني ذكر، فصاحبنا ده خصي، لكن يقول لك كان يفضل على الفحول. وواحد تاني نسابة أبو جعفر مسلم بن عبيد الله ابن طاهر العلوي النسابة قال كان يقول ما رأيت أكرم من كافور. كنت أسايره يوما وهو في موكب خفيف يريد التنزه، وبين يديه عدة جنائب يعني خيول بمراكب ذهب وفضة، وخلفه بغال المراكب، فسقطت مقرعته في يدي ولم يرها ركابيته، فنزلت عن دابتي وأخذته من الأرض ورفعته إليه، فقال يا أيها الشريف أعوذ بالله من بلوغ الغاية، ما ظننت أن الزمان يبلغني حتى تفعل أنت هذا بي. يعني الراجل ده اللي هو يزعم الانتساب لما يسمى بالإشراف عمل كده، فاعتبرها يعني كافور الإخشيدي حاجة كبيرة قوي إن واحد ينزل تحت ويجيب له حاجة ويديها له. وكاد يبكي، فقلت أنا صنيعة الأستاذ ووليه، يعني ده أنا صنيعتك يا كافور أفندي، ووليك يعني التابع لك، التابع لك. فلما بلغ داره ودعني، فلما سرت التفت فإذا بالجنائب والبغال كلها خلفي. يعني إذا كافور قال ودوا الحاجات دي له كله. فقلت ما هذا؟ قال أمر الأستاذ أن يحمل مركبه كله إليك، يعني كل الخيول والبغال خدها صاحبنا ده. فأدخلته داري وكانت قيمته تزيد على 15,000 دينار. ابن زلاق في تاريخ ابن زلاق يقول لك كان كافور دينا كريما، وصماته على ما ذكر صاحب كنز الدرر في اليوم 100 خروف كبار و100 خروف رميس و205 أوزة و500 دجاجة و1000 طير من الحمام و100 صحن حلوى. الكلام ده يفتح النفس على فكرة يعني. أقول لك أما وفاة كافور المذكور فإنها توفى مصر كذا. وقبل دخول القائد معز قبل دخول القائد جوهر المعزي يعني الصقلي إلى مصر، وعاش كافور بضعا وستين سنة، وكانت إمارته على مصر 22 سنة، منها استقلال بالملك 2 و4 أشهر. خطب له، يعني كانت الدول الأماكن التابعة له، على منابر مصر والشام والحجاز والثغور مثل طرسوس والمصيصة وغيرها. وحمل تابوته إلى القدس فدفن فيه. يعني هو انه يعني البلاد من جنوب ما يعرف بتركيا الآن كانت تابعة له، إلى طبعا ليبيا وبرقة وجنوب مصر. بقول لك حمل تابوته إلى القدس
فدفن به وكتب على قبره: ما بال قبرك يا كافور منفردا بالصحيح الموت بعد العسكر اللجب، يرث قبرك أحد الرجال وقد كانت أسود الشرى تخشاك في الكتب. يعني عظة، يعني شوف بقى قبرك فين، وكنت زمان الناس بتخاف منك. يعني نستشهد من هذا ايه؟ يعني تخيل صبيا صغيرا مشوه الشكل يخطفه المجرمون من بلده في الحبشة، ثم بعد رحلة مضنية يبيعونه إلى أسواق النخاسة في صعيد مصر. ده اللي كانت الرحلة يعني. وفيها يقوم مجرمون بخصيه وينجو من الموت بينما يموت بعض رفاقه، ثم يحملونه إلى القاهرة فلا يجد من يشتريه إلا بائع زيت يستخدمه خادما، ويصبر كافور ثم يأتيه الفرج حين يشتريه كاتب صاحب نفوذ ويتغير حاله، فيتعلم القراءة والكتابة وتظهر ملامح ونبوغه بحيث يتقرب مالكه الكاتب إلى الإخشيد فيقدمه للإخشيد، وبعدين يلفت نظر الإخشيد بنبوغه فيأمنه على تعليم وتهذيب ابنه، وبعد كده بقى ينال المزيد من الإعجاب بحيث يصبح هو الحاكم الحقيقي والحاكم الرسمي فيما بعد لمصر، ويحوز احترام الجميع بينما يحوز الخصيان والعبيد على احتقار الجميع. يعني هو رجل بدأ من تحت الصفر ب100 كيلو وطلع أصبح أحسن من أحسن من حكم مصر. بعد كده بقى يعني ايه هو يعني لما نتحدث عنه، دلوقتي تحدثنا عنه كإنسان، لما نتحدث عنه كحاكم، يعني الحاكم العظيم هناك مقاييس من الناحية الأخلاقية وهي حرمة الدم أو مدى حقنه للدماء. فالحاكم يملك قرار الحرب أو قرار السلم، ويترتب على قراره بالحرب سفك دماء الكثيرين. قد يكون يدافع عن بلده، وهذا طبعا لا غبار عليه بل هو واجب، ولكن قد يكون مهاجما لغيره. وهنا بقى المصيبة الكبيرة التي يعني يقع فيها الكثيرون من الخلفاء الفاسقين ومن قبلهم ومن بعدهم، إلا أقلية كان من بينهم كافور. كافور لم يدخل معركة إلا مضطرا، وكان يحاول بقدر الإمكان أن يتفادى المعارك وأن يحتفظ بجيش قوي، يعني كما قال سبحانه وتعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. يعني يكون عندك جيش قوي يرهب، يعني يردع أي واحد يفكر يعتدي عليك. فعمل اتفاقيات ودفع جزية لواحد محتال اللي هو سيف الدولة الحمداني عن دمشق، مع انه هزمه وخد منه دمشق. كان خد دمشق ابو سيف الدولة الحمداني بعد لما مات كافور محمد بن طاغج الإخشيدي، فاستردها كافور الإخشيدي وقال له يعمل معاه معاهدة وقال لك هدفع لك جزية عشان لا يضطر إلى دخول معركة. فأكتر من كده بقى وصل نفوذه إلى شمال دمشق إلى ما يعرف الآن بالثغور، يعني بالثغور اللي هي في جنوب تركيا الآن. ف يعني أنا في اعتقادي أن بمقياس العظمة هذه، بمقياس حكاية حقن الدماء، احنا عندنا 3 فقط في تاريخ ما يسمى بالمسلمين. معاوية الثاني اللي هو ابن يزيد بن معاوية الذي تولى السلطة بعد أبيه وبعدين اعتزل ولكن لا أدخل في هذه الفتن. وبعدين عمر بن عبد العزيز وكافور الإخشيد. بس يعني الشيء اللي يجعل أن في نظري يعني أن كافور الإخشيد أحسن منهم إيه؟ أن يعني عمر بن عبد العزيز
ومعاوية الثاني، معاوية بن يزيد بن معاوية، كانوا في عصر لم يقع فيه الناس في كل هذه الفتن. وبعدين دول ناس بقى يعني من بيوت عالية، لكن ده واحد جاي من قاع المجتمع، يعني من القاع بس. وفي وقت كان بقى الكل بيضرب في الكل. فأبو المسك كافور عاش عصرا من الحروب على جميع المستويات المحلية والإقليمية والدولية، ومختلف الجبهات الحنبلية في بغداد ومدن العراق، الحنبلة في بغداد ومدن العراق يسيطرون على الشارع وينشرون الإرهاب المسلح كما يعني يفعل الوهابيون الحنابلة الآن. وبعدين حروب بين العرب والحمدانيين والروم والمذابح التي كان يقيمها القرامطة في الجزيرة العربية وجنوب العراق، وبين عصر إمرة الأمراء في الخلافة العباسية وبنو بويه. كل الهيصة دي كلها، واستطاع أن يحافظ على مركزه وعلى دولته الممتدة بأقل قدر ممكن من الخسائر. ده بقى كافور رحمه الله جل وعلا. في الحلقة القادمة سنتوقف مع الحقيري أبي الطيب المتنبي، أعظم الشعراء. عليكم السلام أحبتي.